اسوي الكليجة يجنن. وهنا تقدرين تعلين النار مالته، تنصيها بكيفك. وهنا بعد بنات للتوضيح انه هذا الجهاز بي بس النار هاي اللي راح تشوفوها باعلى الجهاز، وهاي الصينية، يعني اذا تريدون تشوون الظهر تشوونه بالصينية من فوق والوجه من جوا، يعني ما بي نار من الاسفل. وهنا مثل ما ملاحظين راح نشوي الكليچة، ومن الظهر مالتها نشويها على الصينية، والصينية مالتها من النوع اللي كل شي ما يلتصق عليها. وهنا شوفونا الكليچة مالتنا صارت هشة وتخبل، كلش تفيدنا، يعني من ورايح النهار طويل تفيد، يعني ويا العصرونية ويا قلاص شاي وحتى للريوق كلش طيبة. هنا طبعا سويت كليچة التمر والجوز والحلقوم. احنا نحب الجوز ويا الشاي ويا الريوق يعني، ومن التمر احنا نحبها، وبناتي كلش يحبون ام الحلقوم، فسويت هيجي تشكيلة على السريع. وهنا راح نخلي للوجه بس بس بيض، صفار البيض. اني بياض البيض ما خليته، يعني من شويتهن خليت عليه بس صفار البيض، ما اعرف احس الصفار مالت البيض ينطيها يعني صفار كلش حلو.